ايه طبعا كل شيء يتعوض بهاي الدنيا الا الاخو ما يتعوض، والله العظيم. الابن يتعوض، المال يتعوض، البيوت تتعوض، كل شيء يتعوض، بس اخوك من تفقده وتخسره كأنك خسرت الدنيا بالكامل، والله العظيم. اللي عنده اخو خليه يحافظ عليه ولا يطبيه ولا ياخذ ليه، لين ما حد يعرفك بهالدنيا الا اخوك، لان اخوك انتم صرتم من بطن وحده، والله العظيم ما حد يفهمك بس اخوك. كذب، لا تقول لي زوجي، ابن، صديق، ما يفهمك بس اخوك. فانتم حافظوا على اخوانكم، لا تخسرونهم على وقت. رسالة اريدها توصل الى الجميع، وهذا الفيديو ما اريده يوقف. دير بالك على اخوك ولا تطبيه وسنده، غير ابن امك ما حد يفيدك والله العظيم.